تعال عمودي هسه اجرب اطيب شيء بيبسي ايام زمان. شوف هيج مجرش، اذا مو هيج ما اشرب. ايش قد سعر ايام زمان؟ ايام زمان 1500، تايجر مكسيكي 1500، باقي 1000. كلها اكو نكله. اني اول شخص اشتغل هيج بكل العراق، ماكو مثلي. يعني هذا ماكو بكل العراق. ماكو، بس اني اكو. غير البيبسي بعد شنو عندنا؟ سبرايد اكو، بيبسي بغداد اكو، سيناكو اكو. شوف هيج مجرش. مو بس بارد، مجرش. شوف شوف هيج. هذا سنة واحدة أنا هنا. شلون اجت على بالك هاي الفكرة؟ والله أنا جيت بالتايلاند. إيه. يعني هذه الفكرة بس بتايلاند. اي أربيل الشارع الإسكان، مقابل نجمة الإسكان. شوف الله حياتي هيج. ألف عافية إن شاء الله. ألف عافية غلب. كورة غبيتة وبنزاقة كده. بدي برام وسطى karşıya. راوستا.